مساء الخير. شوف واحد مشتركات جدد عندها انزلاق، اسمعوا. هلو كابتن، شلونك؟ شلون صحتك؟ شخبارك؟ اي والله ملتزمة، بس انا قلت قعدة الصبح لا، بس لا الحمد لله والله ملتزمة يعني، وحتى اكو فرق الحمد لله. نعم. السلام عليكم كابتن، شلونك؟ شلون صحتك؟ ان شاء الله بخير. اي والله كابتن حكي كله صحيح والله، شكو منحف جبته ولا استفاديت شي، وكله اشتري من 75 وفوق وماكو اي نتيجة والله العظيم. وهسه انا على النظام وعلى الرياضة دزيتهن لي، وهسه نعمة صار لي اليوم خامس يوم والحمد لله وشكرا. يعني حتى أحس أكو فرق، يعني هو عيالي يشوفني يقول لي شنو متغيرة، والحمد لله والشكر. اي والله كابتن، يعني حتى عندي أنا عصب وعملية بظهري وعندي انزلاق، ووين ما أروح يعني حتى اليوم ما رحت قالوا لي الرياضة لا تلعبين، وين ما أروح يعني حتى اليوم ما رحت قالوا لي الرياضة لا تلعبين، نادي لا تدخلين، حاولي بس تضعفين. قبل فترة يعني قالوا نسوي قص معدة وما رضيت، والحمد لله والشكر. هسه صار لي اليوم اليوم خامس والحمد لله والشكر اكو تغيير، كله بفضلك كابتن. اي والله كابتن، يعني حتى وجهي تغير يعني صفة والله، والحمد لله والشكر. نعم. اي والله صار لي 5 ايام وهيك يعني صار تغيير والحمد لله والشكر. بعد ننتظر الأيام الجاية وإن شاء الله خير. لحد الآن صار لي 5 أيام صار عندي نزول بإيدي وبوجهي، إن شاء الله بعد نكمل الأيام الجاية للأسابيع الجاية والله كريم إن شاء الله خير.